السلام عليكم. انا عندي امنية، باغي نتلاقى مع وحده، ماشي الوحدة ديال الليل، ماشي الوحدة ديال النهار. انا باغي نتلاقى مع الوضعية، واللي كنسولو كيقول لي باغي نحسن الوضعية. واش هاد الوضعية مغوفله؟ حتى انا بغيت نحسن الوضعية، ما بغاتش تحسن، قلت ندخل نحسن. بان لي واحد الصالون classe سميتو صالون وفاء للرجال. دخلت على قبل وفاء، بانوا لي على الرجال. قلت لي خويا بغيت نحسن، قلت لي خويا بغيت ندخل، قلت لي خويا بغيت نحسن. قال لي شوف الموني. قلت لي خويا باغي نطراسي اللحية. قال لي اللحية 100 درهم. انت مالي باغي نطراسي الحدود؟ قال لي الراس. قال لي الراس ب1000 درهم. صردي. وتخيل تحسن ب1000 درهم وتمشي عند الوالدة ديالك وتقول لك عاد بان فيك الضوء. والده محسن ب1000 درهم، خاص تبان فيا المكانة ديال الضوء. قال لي واش عندك ال rendez-vous؟ واش انا باغي نفتح على الكلاوي؟ عطاني ال rendez-vous، قال لي 15 يوم ورجع. قلت لي ال rendez-vous ديال السكانير كيعطيو فيها سيمانه، ويا ربي تسمح ليا. كيجيو عنده شي clients زوينين. جا عنده واحد عنده 45 عام، قال لي حيد لي حب شباب، تا فينا هو الشباب عاد باش نشوفوا الحب. جا واحد اخر قال لي حيد لي الريش، تا وليتي باللارج. قال لي شكرا، ميرسي، شكرا. دار لي ماسك، حيد لي les points noirs، les points interrogatifs، les points faibles، les points ديال permis. بقى كيحيد لي في les points تطيحوا ال deuxième série. وانا نتفكر الحلاق ديال الدرب، كيجيو عنده الزوينين، كيجي واحد راسو كبر من راس العين، شعره حرش، كيبدا يحسن لي الحلاق. normalement tondeuse خاصها تسمع فف، هذا لا، tondeuse كتعاني، كتبدا تسمع فف. tondeuse كتخسر وكيخرج عينيه. ياك ما ال tondeuse mutation؟ tondeuse دايرين للشعر ماشي للشجر. ترى نحسنوا لكم. شكرا. ترى نحسنوا لك بطراكس تبيس. واللي كيسالي معايا، كيجي واحد كيقول لي حيد لي كلشي، خلي لي الدبانه. عندك معاه حساب. ولكن شكرا شكرا. شوف، عندك شوية اللحية هنايا هانيه، عندك moustache تا هو هانيه، ولكن عندك ربعه الزغبات هنا، هذاك راه وسخ، حيدو. هذاك ربعه الزغبات كتلقاهم قاصحين واقفين، كيجرحوا وكيخاف عليهم. كيقول الحلاق ما تقيسهمش، ترى يقيسهم يعوجوا المقص. فاش كتدخل الحلاق كتلقاه عامر. باش كدوز الوقت؟ بالخبز. كتبقى تشوف واحد ديبلوم معلق ديال الحلاقه، كتبقى تشوف داك. شكرا. كتبقى تشوف واش الحلاق هو اللي في التصويره، وديما الحلاق في التصويره كيكون مغوفل، زعما راه كاين التطور، l'innovation. وفاش كتشوف الدبلوم مزيان كتلقاه ديال الميكانيك، ما كتعرف راسك واش تحسن ولا دير vidange وحده. شكرا شكرا. وحده داك الدبلوم كتلقى تصويره ديال بيكام معلقه. عرفتي داك التصويره بكثرة ما عامرة الزغب، كيبان ليا بيكام مرة مرة كيديرها. خنقو. وحداه واحد التلفازه كيتمزك بها نوال الزغبي وموس ماهر. كتكونوا جالسين بربعه كتسناو في النوبة، حتى كيدخل واحد: خويا غتحسنوا؟ لا، غندوشو. وديما في اي صالون كتلقى واحد جالس اللور، ما كيحسن ما والو، راسو خاوي فيه على البطوله. مرة مرة كيقول لك تفرجتي البارح في سريع وتزن؟ عندهم الدراري rapides ها. شكرا. مرة مرة. كينوض كيشطب الزغب باش يحسن لي الحلاق فابور. كتوصل نوبتك، كتطلع فوق الكرسي، كتطلع كتشوف في المرايه، كتلقى داك خونا كيشوف فيك. انت كتشوف فيه، كيشوف فيك، باش ما يبقاش يشوف فيك تا هو كيشوف فيك، كتشوف فيه تا هو كيشوف فيك، كتشوف فيه باش ما يبقاش يشوف فيك، كتعاود تشوف فيه وكدير راسك ما كتشوفش فيه، تا هو كيشوف فيك وكيدير راسو ما كيشوفش فيك. الحلاق كيشوفكم كتشوفوا في بعضياتكم وكيدير راسو ما كيشوفش فيكم. واش عاد نتوما اللي واكلين الشوفان؟ وعند اي حلاق كتلقى متعلم، هذاك المتعلم دوز 10 سنين وباقي ما تعلم. الدور ديالو كيمسح التلفازه، كيمسح الجاج، كيمسح لك الزغب. تدوزتي 10 سنين، سير مسح الذنوب. مرة مرة كيقول لي الحلاق، كيقول لي شوف المقص سير معاه. فين غيمشي معاه؟ يوضرو. هذا الحلاق هذا راه مسكين، راه باز ليه، راه كيجي عنده واحد كيقول لي دير لي الحسانه ديال كريستيانو، هو راسو كبر من السبوره، وتيقول لي دير لي الخط، واش بغيتي majuscule ولا minuscule؟ ميرسي. الحلاق فاش كيمشي للقهوة ما كيكونسوميش بحالو بحال الناس، ما كيقولش الحلاق، ما كيقولش للسرباي يجيب لي قهوة نص نص، كيقول لي شي قهيوه dégradée. كيجيب لي السرباي قهيوه dégradée، كيهزها، كيقول لي ما هرستيش لي الخط. الحلاق تاثر بالمهنه ديالو، كتسولو كي غادي مع الوقت، كيقول لك احنا تنحلقوا ترى لا بقى تزغبك الله. ولكن صفقوا الحلاق حيت بسبابو كنبانو زوينين. ولكن عف المراية ديالو كتكون عنده توم كروز، كتمشي للدار كتولي Tom and Jerry. وصل ال rendez-vous ديال الحلاق ديال صالون وفاء للرجال، وصل، مشيت دخلت، انا عندي 80 درهم، قلت والله تنعطي 20 درهم. دخلت دار لي السيروم، واش انا ناعس في ميريزكو؟ زمطني شويه، بدا كيدير لي الشيشوار والكريمات، وانا تنقول لي لا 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 لا. تنحسب في راسي تلقى 120 درهم. عرفتي في هاد اللحظات الحرجة الا بقات داير لك ديك الفوطه اشوف شي appel تفاريها، اما لا بقات تجر ديك الاله ديال البخار عرف راسك كتشوف الوكيل. قال لي واش ندير لك؟ ميرسي. قال لي واش ندير لك brushing؟ قلت لي ياك غنشوفوا الوكيل، دير ال brushing. خرجت من عندهم مونط. و normalement الانسان فاش كيحلق اش كنقولوا ليه؟ الله يعطيكم الصحة، ميرسي، شكرا.